قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع ضرب النار اللي السايكو عمله في ساون وخلاه يغمى عليه، وده طبعا بيصدم هيجو بشكل كبير، والسايكو بيفرح. فبتروح تبكي على ساون ومش عارفه تعمل ايه وهو مغمى عليه كده، بس في الحقيقه هي بتكون بتحلم وبتفوق على طول. وفونها بيرن من هيكو الصحفي وبيعرفها في ان في مؤتمر عن ساون، بس هو مش هيجي. والحاف انه بيكون بيتبرع بكل حاجه ورثها عن بيك الاعمال الخيريه، واستقال من وظيفته، والكل كان حزين وخصوصا كانغي واصحابه، وانه اختفى محدش يعرف هو فين خالص. فبنروح ليوري مع سانغيو وهما بيهتموا بالاطفال في الميتم ده، وبيكون عايزه تتجوز من سانغيو وبيفرحها بالاسلوب الاطفالي ده، وبيتكلموا على اخبار ساون وانه اتبرع بكل حاجه، وكمان اتبرع للملجأ ومش عارف هو راح فين، ومن الواضح انه اختفى من العالم، يكاد يكون اشبه بالموت وبيحزنوا عليه. فبنيجي قبل شهر مع اخبار عوده هجوم من تاني، وبايك بيتحبس بسبب اللي عمله، ويون اللي مات عن طريق السايكو. وطبعا جيم بتحزن لما بتشوف كل ده، وبتفتكر وقت ما حبسته في المكان وكان عاوز يخرج ومش عارف هي ليه حبسته في المكان ده، وعاوز يطلع بس بترفض علشان مش عايزه تخسره من تاني، خصوصا انها كانت لو حمته زمان ما كانتش خسرته من وقت طويل، وانها بتحميه مش بتسجنه. وبيبكوا هما الاتنين، بس بيبدأ يخبط نفسه وبيكون مجنون فعلا. فبتفضل تبكي ومش مصدقه ان هو القاتل، وانها خلفت وحش وسايكو، وبتبكي بشكل كبير وهي في السجن كده بعد ما حياتها كلها اتدمرت. فبايك بيطلع بيعترف بكل حاجه وبيقول في انه كان بيحلم يكون كويس واب كويس، بس كل ده كانت كدبه، وان ابوه كان عكسه تماما، وبيقرر يسيب كل حاجه من عيلته ويتعامل طبيعي، وعاوز الكل يتقبله علشان هو يعيش بشكل احسن من تاني. فبنروح لجويا ماشيه في ليله الكريسماس، بس بتكون وحيده، وده بعد ما ساون اختفى ومحدش عارف هو فين بالظبط، وكانت بتتمنى يكون معاها في ليله زي دي، وبتحزن بشكل كبير، وبتروح تجهز شجره عيد الميلاد مع صورتهم اللي بتكون سوا، وبيكون بيك خسر في التصويت ده، في حين ان جيم بتكون بتتحاكم بالسجن مدى الحياه بسبب اللي عملته، واللي هي بتتبسط وبتكون اعترفت بذنبها بعد ما فشلت في حمايه ابنها، وكانت عاوزه تتعدم، وان اي حد ساعدها اتحبس كمان، والعيله الخاصه ببايك كلها اتدمرت وما حققتش اي حاجه من اللي عايزينها، بس كل اللي هممها هو ساون اللي اختفى وتخلى عن كل حاجه معاه. فبتروح لبارك وبتطمن عليه رغم انها عارفه انه خان ساون زمان، بس بتكون عايزه تعرف عنه اي معلومات بما انه كان بيكلمه على طول، وبيعرفه ان قاله ان بعد ما ينتقم هيختفي من العالم كله وهيدمر نفسه في البدايه، وانه كان هيعيش مع الشخص اللي بيحبه، بس شايف ان في سبب تاني معرفوش. فيجو بتروح قسم الشرطه وبتتقابل مع كانغ، وبيطمن عليه عشان عدى وقت طويل بعد اللي عمله، وبيكون هنا عشان يزور بارك برضه خصوصا بعد اللي عمله بما انهم كانوا اصحاب، وبيعرف عن سؤال ساون ليه ازاي يكون زوج صالح ويتعامل بشكل كويس مع الاشخاص اللي بيحبهم، وبيفتكر كل حاجه كان بيتعلمها منه، وبيخليها تدمع وعايزه تسمع عنه اكتر، وبالفعل بيقعدوا وبيفضل يقول لها كل حاجه وكان بيتعلمها، وبتتبسط لما بتيجي سيره ساون في اي كلام. فبتروح لابوها وبتهتم بيه وبتفكره باللي كان بيعمله زمان رغم ان عنده زهايمر اصلا وتعبان، بس بتكون بتتكلم معاه وبتاخده علشان ياكل في مطعم، وبتعرف انه كان بيجي في المطعم ده مع ساون، وبتتصدم انه اخده لهنا، وتتخيل وقت ما كان معاه وحاول يخرجه ويهتم بيه، وبتعرف ان ساون كان بيهتم بيها وباكتر حاجه بتحبها هي وابوها، وبتفرح وبيكون وحشها بشكل كبير وعايزه توصل له باي طريقه بعد ما اختفى. فبتروح البيت وهي حزينه وبتركز في صورهم سوا وشجره عيد الميلاد، ولما الباب بيرن بتشوف ان ساون بتكون عند اينا وعايزه انها تخرج معاه في رحله وما تبقاش كده في البيت، بس جو بتكون رافضه تمشي من البيت رغم ان عدى 6 شهور على غيابه، ورافضه تمشي علشان ممكن يرجع في اي لحظه، وما كانتش متخيله في انه هيمشي علشان هو كان معاها في كل مشاكلها والامها، وكانت بتتخيله دايما موجود معاها، وده كان بيطمنها، وان في اخر ليله وقت ما كانت تعبانه هون عليها عشان بتحلم وانها شافته في حلمها بيتضرب بالنار، بس بيطمنها وعاوزه ترتاح وهي بتبكي، فبتقول في انها كل يوم تستناه عشان يرجع، بس انها بتعرفها في انه مش هيرجع ولازم تعيش حياتها، وعاوزه انها تنساه عشان مش هيرجع خالص، وبتخليها مصدومه وبتبكي كتير وعايز تقول لها اللي عارفاه، بس انا بتفضل مصره انها تعيش حياتها وتنسى، وبتخليها تبكي علشان هي مش هتكون كويسه غير بوجوده، وانه وحشها بشكل كبير وبتبكي اكتر، واينا بتمشي وهي حزينه، فبتروح تفتكر وقت ما ساون بعت ليها وعاوز يشوفها في المكان التذكاري ده وبتحزن، فجو بتكون قاعده مستنياه لوحدها وبترن عليها كل شويه كالعاده، بس فجاه في رقم دولي بيرن عليها ومش بيرد،
وبيقفل وبترن مش بتلاقيه، وبتلاقي ان الرقم من أرغان وبتتصدم. فبتروح تعرف هيوك اللي بيستغرب، بس بتعرفه في ان جالها رسالة من أرغام برضه، وبيعرفه في انه أسس مدرسة لتعليم الأطفال البكماء وضاف له تبرعها وبيشكرها بشكل كبير، وبتكون دي مدرسة للإشارة وبتشوف كل حاجة عنها وإنها اتبرعت. فهيوك بيتصدم إنها اتبرعت بمليارين وين، ومش عارف مين اللي اتبرع، وبتلاقي في إن ساون أكيد هو اللي اتبرع، وكل اللي حصل ده مش صدفة، وعايزة تروح هناك على الرغم إن ده هيكون خطر عليها، وعايزة تعرف كل حاجة عنها. فبتقرر إنها تسافر لهناك عشان ساون بيحب الغروب الشمس، ووقت ما كانوا سوا كان بيروح يحب أكتر، وبتفتكر وقت ما كان بيركز في السما وشايلها، وبتستعد إنها تروح لهناك للمدرسة اللي اتبرعت ليها، وبتفرح إن الأطفال كويسين. فالمدير بيشكرها على التبرع وإن المدرسة اتعملت بسببها، وبتعرف منطقة الغروب اللي بتكون خطر عليها علشان ممكن تروح لو راحت لهناك، بس بتروح بالفعل في المنطقة اللي فيها حروب دي علشان توصل للكنيسة، بس بيثبتوها بالسلاح وبتتصدم. فبياخدوها وهي مش متشافة مع أشخاص تانية، بس فجأة بيعملوا حادث، ومن هنا في شخص بيجي وبيروح عشان يهرب كل الموجودين وبيفكهم واحد ورا التاني. ولما بيجي يخرج هيجو بيتصدم ومش بيفكها، وبياخدها معاه في عربيته وبيمشي على طول، وبيحاولوا يهاجموه بس بيروح يهرب منهم، وده هم متابعينه وهي بتحاول تعرف اللي بيحصل أصلا لغاية ما بينجح في الهروب. فبيروح يفكها وبتشوفه قدامها وإنه بيساعد الأشخاص ومش عارف اللي جابها لهنا، وإن بسببه كل حاجة اتغيرت عنده، بس هي بتقرر تقف في وش هروبه علشان علاقتهم سوا، وبتفكره بالعقد اللي كان بينهم وإنها مش هتعرف تعيش من غيره أيا كان السبب اللي عرفه إنه سايكو، وعايزة تعرف، بس بيكون سمع إن بايك هو اللي قتل أخو جو الصغير وخلاها وحيدة، وإنه معرفش يحميها وأخد منها كل حاجة عن طريق عيلته. وإينا كانت عارفة كل حاجة وعرفته إنه جو عارفة، وبتخليه يبكي كتير. فبيعرفها في إنه اختفى علشان يعاقب نفسه وحب يخليها مبسوطة ومش عايزة تستنى أكتر من كده، وبلاش يعاقب نفسه رغم إنه عاوز يحضنها بس مش عارف. ومن هنا بتبوسه وبيحب ده، وبيروحوا في مكانه وبيقضوا الليلة سوا وبيفضلوا مع بعض. وكان بيصور الغروب عشان بيفكروا بيها، وبعد وما كانش متوقع في انها تجيله رغم انها كانت بتيجي في احلامه على طول، وانه اتبرع بالمال علشان كسر عقود زواجهم وساون هيطلقها، اما ساون هو هيتجوزها. وبالفعل بيرجعوا بيتجوزوا وبيعملوا ذكريات كتيرة سوا مع بعض، والكل بيروح عشان يزوروا عشان يفرحوا سوا، وبيباركوا له بعد الجواز، وبيقول ان اسمه اتغير خلاص ليويان، وبيفكر في اللي يعمله، بس حاليا يحتفلوا سوا، وكمان يوري وسانغوا هيتجوزوا سوا، والكل بيفرح وكل كابلز بيكون مبسوط سوا. فبيعدي الوقت وبيفرحوا، وبتعرفوا في انها تكمل في العمل وبياخدها عشان يناموا، في حين انه بيروح لابوه اللي فتح مطعم كويس وبيروح ياكل، وبيعرفه في انه ما عادش بيحب السمك بعد اللي شافه وشايف ان طعمه حلو. فجو بتروح تعرف هونغ وكيم عن جوازهم وانها مبسوطه، وبيقرروا يزوروهم، وكيم بتتعامل بحنيه معاها وعايزاها تكون سعاده على طول، وبتطلع تروح لاينا وحابه انها تتقرب منها ويبقوا كويسين مع بعض، وبتتاسف انها كانت بتعاني بسببها زمان، بس ناويه تنسى كل الماضي وتعيش مبسوطه حاليا، وعايزه انها تفرح بحياتها برضه. فيورو بتروح تشتغل ويجو بتكون معاها، وبتعرفها الاخبار، وبتعرف ان ساون رجع تاني في وزاره الخارجيه، وبتتصدم وبترن عليه مش بيرد ولا بتلاقيه في البيت، بس بيكلمها بيطمن عليها، وكان غيرها مساعده وبيتعامل معاها بطريقتهم زمان، وانه كان حابب طريقتها وانها بلاش تكتم اي حاجه تاني وتقول كل حاجه، وناوي يرد عليها في اي وضع، وبتخليه يرجع بسرعه لحضنها وبيتبسطوا سوا علشان عاشوا مع بعض كحبيبين، وامنيتها بتتحقق انها بتعيش الحب مع حبيبها زي باقي الناس العاديه فعلا. وقصتنا بتخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصل لكم المسلسلات الجايه كتير كلها. تابعونا، سلام.